كل فجر انزل السوق. أحن والأغلال تحمى عشية فأكوى أنسى وجدة المتردم ديابونو بيشتيا. أنت بتصور أنت؟ لا والله. أنا مالي راه بطل عنيز ولا أصل ولا حدوده. بسم الله. سبحان الله، يستحضر الشاعر مطلع كذا تجيه إلهامه، فيستحضر المطلع ثم يتاقف الأمور، يعجز يكمل ويخليه ويصير المطلع عنده بباله، يروح ويجي مع بالبال. فرحت الصبح للسوق الشباب، أنا معاذ صباح الخير. قلت والله صباح الخير والألفة وعيشه ما بها كلفة، صباح أبيض صافي بروح بالهواء تلف. الله خلاص وقفت. احنا وين الحين؟ ندخل حاسب التمر طال عمرك. وقف السيارة. انت تحمل تمر بالحوض ولا لا؟ لا والله، بس انت صار شيء نحمله تمر أوادم أي شيء. عمر بشتى أيام برد خلاص، لا تمر ولا شيء، موقف فاضي خاوية عن عروشي. والله انتظر دمعتي والله. اي والله الذي لا اله غيره. ليش؟ المواقف السوق كله تشوفه كذا جرداء، لا في سيارة ولا بشر ولا حجر ولا شجر ولا تمر ولا فإذا مريت من هناك والله لولا اني باذن الله موقن ان الله احيانا اني ادرك الموسم الجاي لقلت واحر قلبه ممن قلبه شبيب. تلذذ جدا بالحركه ولا ما عداني الجلسه والثبوت ابدا. اذن الفجر، الله اكبر. شوف الجامعه ما اقول لكم. احنا داخلين تقول لي شفت المواقف فاضيه. بقصك بالمواقف. لا صار وقت اسرع. انا دخلت اليوم ساعه ونص صدع راسي. اشوفك دورك واذرك هاجم بعيد من هناك. بوليله وينك؟ وراقي فوق هلوكس انا ودورناه. قلت والله ما عاد قبل ادق علي انا احتريك برا. وين راح؟ يوم انا بصف رابع ابتدائي عام 1418. ما شاء الله. شايف؟ لا قلت شيء انا. عام 18 وانا حمالي وخضار اشيل واحط ونبيع ونشري لا بيع عشرة ثاني. حمالي شيل وحط وهذه عارف انه هذه ثقافه اشوفها عند هي الشباب القصير. ركيزه تاسيس. شفت الدوره العسكريه اللي 45 يوم اللي يدعكون الشباب لما يطلعون رجال. الله. لازم تمر سوق خضار. يقول الشاعر ما بيض وجه لاكتساب كريمه حتى يسوده بلوغ المطلبي. ما يصير وجهه ابيض الا ما يسود، يتحكك ثم يطلع. من البويه طاحت شوف كده. كل فجر انزل السوق. مده عندنا احنا 35 يوم يوميا لازم انزل السوق عشان يوميا احصل انتاج. كل ما حصلت انتاج لابد اني ادخله على الفرز ويدخل على مراحل انتاجيه تتعلق باداره الانتاج بالشركه. مرحبا والله. هلا بوس حيو. ايام القاهره كان عندي امسيه شعريه. واحد من ربعي شاف اللقاء فقال ماذا تشغلتهم ذاك شعر وانت معك هالوكس مسوي نفسك يعني قدام الناس احرجا. والله ما اخليها لك. فاطلقت هنيها ثم قلت يا سائلا عن مركب احويه متعجبا او منكرا ما فيه من حسن اسلام الفتى هو تركه من امره ما كان لا يعنيه. قال ها هو شلون؟ قلت خلك حليل. اي والله. اليوم الصبح اسولف عن مناخ اهل عنيزه. نعم. انه مناخ علم وزراعه اول شيء جميل انك فتحت الميم مناخ. الفرق بين المناخ والمناخ، المناخ هو المكان
ومنه مثلا مناخ نعم الناقة والإبل. أما المناخ فيتعلق بالجو، فأحسنت إذا فتحت الميم. نعم. حدس أهل عنيزة أو حدس القصيم، والكلام على أعم من ذلك، بس سؤالك جاء على أهل الحيثيبي فأنا أجيب حتى لا يقال إنه ليش ضيقت متسع. أهل فقه وقياسات وإدراك وعلم، بالمقابل أهل تجارة، وأيضا هم أهل علم، مرجع في العلم. الشيخ ابن عثيمين أدركته كنت في صف خامس، جيت سلمت عليه حب راسه الشيخ، فأول سؤال ايش تحفظ من القرآن؟ قلت يا شيخ أحفظ القرآن كاملا، كنت الحين صف سادس حافظ القرآن والأمور طيبة يعني. وصار كل يوم عقب الصلاة أجي أنا عنده، خلاص هو مرة فتح لي الوصل، كل يوم عقب الصلاة عنده وأقرأ له شيء، فصار يجيبني أو يقربني عشان يحافظ. قال أبوي في المراعي من أيام بدايات المراعي كان مترجم، تكلم العربي بطلاقة والإنجليزي والألماني والإيطالي، أبوي مطلع جدا. أبي سالفة قاتل الله الإلحاح. قاتل الله الإلحاح هذه قصته. شران أبوي هكا الحين يوم حنا بصف ثاني ابتدائي، شران الأتاري، كنا تو جايين مدرسة والأتاري بكرتونه. أبوي كان يكلم، جيت أنا يبا أبوي أجمع الأحد، يبا كيف نشغل؟ يقول يبا كيف نشغل؟ يبا كيف يبا؟ يقول يابانو بيشتيا، كان يهوشن بالإيطالي اللي هي أي هوشن. أنا قرب شو شان الأتاري والصباخ متنثر. قاتل الله الإلحاح. هذا كان أبوي الله يرحمه الله يحفظه، يروح عند الشيخ ابن عثيمين الله يرحمه، يودينا بعد صلاة الشيخ ابن عثيمين له درس بعد صلاة المغرب الله يرحمه إلى صلاة إلى ذن عشاء، درس بالفرائض بالعقيدة بالفقه بالنحو. الشيخ الله يرحمه عظيم، فتطلع منه أنت بغيت معلومة أعطاك 10. يعطي رحمه الله بمليء. هل كنت واعي ذيك الأيام بهذا لا أصلا أنا كنت أجي أقول لك السالفة، كنت أجي مع أبوي إلى الجامع، أخوي سام الله يغفر لي يرحمه أما الجنة، وسام أخوي الله يرحمه ما له بل طويلة بلا يدور الغادي ودوب نفسه على صح التعبير. فكان يجي مع أبوي يدخل الجامع يحط كتب سدا معينة بمكان معين، خلاص معروف هذا مكان فلان وهذا فلان، وملتزمين عند الشيخ. صلوا المغرب بعد الصلاة كامل ملتزمين جدا يرابط يعني خلاص طالب علم، فترة الصباحية والمسائية تقريبا إلى المغرب شغل، بعد ذلك جو طلب العلم. وأبوي إذا جلس لو يصير وش بركان ما التفت، راس حاسة كله مع الشيخ، لا يقبل أي مشتتات. أطلع أنا سوق الخضار وسط البلد، وجامع الشيخ وسط البلد، فكل منطقة دي منطقة تجارية. أطلع أنا لسوق الخضار كده، أقف أنا عند مفرق الدوار، إذا شفت سيارة متزبل أنط الصندوق، أنا طيب سوق شو معناته أنا بنزله، ما حد يقلط علي. إيه كم هذه بعدين الحين أنا أمسك الزبون بعدين يسأل الله. أقعد ورا أبوي ولا ثوبي قاعد وسخ مخبعت منه، وما يطلع دخل قروش منه السوداء. أنت وين رحت؟ يقول أبوي ما رحت، قاعد عندي. اسأله سام كنت أعطيه الله يرحمه، بس كنت أخذ لك ريالين. بسام يجي معك. سام موجود الله يرحمه، ما يدور على البعيد ولا يدور على قلهي، وحبيب ما في قرقر زيادة. متى توفى سام؟ توفي قبل سنة، هو 10 شهور 18 شهور، تعب السرطان. شلون حافظ 18 يوم؟ لأن التزام هو قبل قبل الزواج بليلة. توفى قبل الزواج بليلة؟ حتى أني يوم جيت بتزوج الوضع صعب، أخذت مرتي جزاهم الله خير، أهل مرتي أجواد بالحيل وتفهموا جدا، القصر مقصر ورد كله ألغي. حكمة الله تبارك وتعالى سبحان الله ولله الفضل والمنة، أن أبدلا ما هو ليست في ذات الإبدال، لكن عوضني الله عز وجل تعويض، عوضني الله بزوجة جاءت بعدما أخذ أخي، جاءت زوجة فكانت ولا تزال سندا عظيما وحصنا حصينا وملجأ واستقرارا. قال الله هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، قال وجعل بينكم مودة ورحمة. فالحمد لله وجدت فيها ما يعوض لوعة الفراق ووجدة البعد
وألم المرض الذي ألم به. أسامة رحمه الله كان يشتغل مستشفى الوفا بعنيزة إداري خدوم، إلا شاف الواحد قال كذا راح له مسم شو خدمكم؟ لا والله عندي بس قسم الولادة سم، روح رتب الأمور خلص ولاده ما ولاده، عندي والله أوراق تأمين واقفة سم يخلص، عندي إجازة بستكفى إجازة مرضية، وإن الدكتور ما خلص الدكتور عطوا إجازة، كان يخدم بشوي شو سريع ترقى صار ماسك منصب إداري مناسب. سبحان الله بغى يكمل دراسته عشان يتطور أكثر، لكن روحته ذي خلاص كانت هي النهاية. الحمد لله. كنت أقرأ دع الأيام وتفعل على ما تشاء وطب نفس قافية الهمزة، ما استوعب. يقول يبا هذه وش؟ لا تقول وش، احفظ الحين بعدين تدري وش، أنت تدري وش. حفظت وصلت قافية السين، وحمل عار وبيع دار بربح فلس وبيع خف وعدم إلف وضرب إلف بحبل قلسي أهون من وقفة الحر يرجو نوالا بباب نحسي. يقول يبا وش يقول؟ قال لا أنت احفظ. عقب دريت إلا قلع ضرس، قلع ضرس صعب، لقلع ضرس وضرب حبس ونزع نفس ورد أمس، ما حد يرد أمسه، وأكل ضب وصيد دب. وقال أكل ضب، قلت له هذه سهلة دي أكل ضب. وقال هذا قاعد هنا بيطلع بكرة حرفي، أنا بيطلع عالم ولا معلم ولا متعلم أقل شيء. فأخذنا عن بيئة ودانا مصر، وأبوي كان يبي يتفرغ. أنا ما دام موجود هنا ما راح يمكن إني أتعلم، أبى أكد أشتغل. هذا الوالد لزم علي جدا. إيه ما كان لك رغبة تروح الأزهر؟ أنا ما لي رغبة أطلع من عنيزة ولا أصل ولا حدوده. قلت كنت مرة بالأزهر، تعال جابك الله بالأزهر. أدق على أهلي ما يردون، أدق عليه ما يرد أحد، أدق على أختي أخوي أبوي أمي ما يرد. إيش ودق رد وقال معليش ما عاد حنا بالمخيم بالبر، تبي شيء بعدين ندق عليك، يلا مشغولين كاشتين اليوم مطر وبراد مت. وأنا قاعد هناك طبعا جو علم، بس أنا أبي هبة الريح دي ما حصلت لي هناك. واكتب قصيدة عن عنيزة طال عمرك. العنيزة الله هي. قلت ألا قومي صباحا ودعينا ميممة قبور العاشقين مودعة، فإن الموت حلو إذا ما المر خالطنا سنين. بكينا بالدموع دما فراقت مدامعنا فننعي الضاحكين، فصرنا كاليتيم جوا وشوقا وإن شئتم فقولوا مبتلين، ولكن للبلا أبقى فنشدو ألا قومي صباحا ودعينا، وإن شئتم فسيحوا الأرض تيها تعود كاللطيم متيمين، فلن تجدوا بملء الأرض إنسا ولا جنا ولا أطما ورينا كمثل صريعكم من أرض نجد، له شوق وقد أبكى مئينا تفت فؤاده ذكرى، وذكرى هي الذكرى قتيل العاشقين، فكل العشق يحرم أو هباء خلا حب نزيل الصادقين، يكاد فؤادنا من مر لأوى يذوب عصارة لو تعلمين. ألا عين المها ترعى غضانا، الآن هناك تخيل المها بالغضان، ألا عين المها ترعى غضانا تراود ركب جمع القانصين، ألا يا لائمي في عشق أرض ألا مهلا فقد أبللت طينا، إليها العلم ينسب من زمان بقربان العباد العامرين. فيا السعدي الشيخ بن عثيمين. وش حضور الشيخ ابن سعدي في عنيزة؟ الأب الروحي لأهل عنيزة. فيا السعدي يا نبراس نجد تبوأت العلا علما ودينا، تركت لنا رجالا لو تراها بأعلام الحجاز، جبال الحجاز بأعلام الحجاز هوى الطحينة، ويا ابن الصالح النجدي عذبا سقيت شباب علم المصلحين، فلا زالوا ولا زلنا بخير ولا زال الهدى منا وفينا أدمها نعمة يا رب ترعى بلاد المسلمين وإن ردينا. سليت نفسي وطيبت خاطري، قفلت المكالمة والأمور طيبة. تخيلت إني كأني بين أهلي في دياري وأهلي في ديار أصحابينا، كني عند أهلي قاعد